أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن إبليس من عبيدك يراني من حيث لا أراه وأنت تراه من حيث لا يراك وأنت أقوى على أمره كله وهو لا يقوى على شيء من أمرك. اللهم فأنا أستعين بك عليه يا ربي، فإني لا طاقة لي به ولا حول ولا قوة لي عليه إلا بك يا ربي. اللهم إن أرادني فأردني، وإن كادني فكده واكفني شره واجعل كيده في نحره برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.